المشكل عندك ابا؟ ها؟ شنو المشكل عندك؟ المشكل هذا سيدي حاطه مال عندهم دابا من العام لعام كيعطيهم جديد، ملي جيت هاد شحال العام كنتي حاط عندهم؟ شحال؟ ها؟ شحال كنتي حاط عندهم؟ حاطه فيهم 13 مليون ونص. اها. ها هي بالوراق توحى. اها. ماشي غادي بالحجوج صراحه، ماشي غادي غنقول عند فمي. اها. بالحجوج ديالها. شحال كنتي مبلوكيها؟ مبلوكيها، كان مبلوكيها هاد العام. اها. شحال كنتي كدي من العام للعام؟ كيعطوني مليون ونص في العام. اها. ايه. ودابا فاش جيتي بغيتي فلوسك؟ ملي جيت دابا هاد الاثنين اللي فات قال لي الفلوس ما كايناش. شحال لقيتي؟ 4000 في ال compte؟ قال لي عندك 4000. اها. وملي سولتيهم على فلوسك فين مشات شنو قالوا لك؟ قال لك ما عرفت هذا السيد راه ملقوف، راه مشدود. قلت له ما نعرفش. شي موظف شدوه هنايا كان مشدود دابا. قال لك مشدود. وانت هاد الموظف عطيتيه الفلوس في القهوة؟ لا. عطيتيها ليه هنا؟ عطى ليه هنا وبالحجوج تاعها. ودابا انت ما لقيتيش فلوسك؟ ما لقيتش فلوس. راه 13 مليون راه جمعتها انا، تعدلت عليها جمعتها بالدرهم، انا قلعتها من الراس ديالي وكان نجمع باش ندير المشروع ديالي، باش ندير المحل ديالي. وملي داروا جمعه لي الخطرة عاد يقول لي ما كاينش. الله ينصر سيدنا. اها. بونا هذاك راه بحال بونا، وقول بونا حقيقي. دابا رزقك مشى عمي. رزقي مشى، ما غنشوفش رزقي، غندير فيما مشى، غنتابع واخا يدخل تحت الارض انا ما غنفرقش عليه. درتي شكاية عند جدارميه الوكيل؟ لا، درت شكاية ما دفعتهاش. وخاصك تدفع الشكاية يا عمي. ها؟ خاصك تمشي تدفع الشكاية. دابا هادو قال لي جليزيه. أها. انا مشيت هنا هادو قال لك هاد الشكاية ما كتجليزهاش. ما عرفتش كيفاش المشكل. انت اشنو كدير في الحياة انت؟ انا قاعد معاكم، ما عندي ما ندير، انا عيان دوكا مريض ما كان. يعني هذا هو الرزق اللي عندك؟ هذا هو الرزق، بعت فيه بلادي وندير به، وين ندير به مويحين جمعوا لي الخطر وخلوني. بعتي ارضك باش جمعتي هاد الفلوس؟ انا جمعتها هي. انت بيع فيها الارض هاد؟ بيع فيها الارض وكنلقط ونجمع. ما عندك لا وليدات لا والو؟ لا، ما عنديش وليدات. ما مزوج ما والو الحاج؟ لا، مزوج. مزوج ما عندكش وليدات؟ لا، نجيبو لا. دابا شنو الرسالة ديالك للمسؤولين؟ شنو رسالتك للمسؤولين؟ ها؟ شنو الرسالة ديالك للمسؤولين؟ شنو تقول لهم؟ الرسالة ديالي سيدي بغيت رزقي، انا طامعه في رزقي، ما طامع شي واحد يعطيني، الله لا غادي يعطيني.